السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحشتوني جدا جدا. عايزة اقول لكم صباح الخير عليكم جميعا. الفيديو ده هنعمل غدا مع بعض، بس غدا خفيف جدا وظريف، وفيه حاجات جميلة قوي لازم كلكم تعرفوها. البنات اللي لسه داخلة المطبخ جديد تنورني وتشاهد الفيديو للآخر، وكل متابعيني حبايبي وعلى راسي نوروني بتعليق جميل، وحطوا لايك للفيديو واعملوا اشتراك للقناه لو لسه ما اشتركتوش. الناس اللي حابه انها تشترك في القناه ومش عارفه تدخل من عن طريق اليوتيوب مش الفيسبوك، ونوروني باشتراك. اول حاجه كده معايا قطعت كيلو من الكوسه، وطبعا الكوسه ماليه السوق الايام دي، احنا في الشتاء والخضار كتير في السوق. هنعمل النهارده مع بعض كوسه، وكمان هنعمل محلول كده هنستخدمه لأي حاجة احنا بننقع فيها زفر. هنجيب شوية مية كده ببولة، واحط معلقة كبيرة من الملح وعليهم معلقتين كبار من السكر. المحلول ده يا جماعة مهم جدا لما تكوني بتنقعي فراخ حمام بط. المحلول ده جميل جدا، جربيه بجد مش هتبطلي تعمليه. اي حاجة بتحوش الزفارة، وخصوصا في اللحوم والدجاج والفراخ والحاجات دي كلها. المهم انا حطيت معلقة من الملح ومعلقتين من السكر وليمونتين كبار ومعلقة كبيرة من الخل، وكمان هحط معاكم معلقة جبارة اوعى حد يستغنى عنها لما يكون بينقع فراخ او بط او حمام. انا جايبة اوراق هنا من عند الفرارجي متنضفة جاهزة، بس لازم انقعها كده في المحلول ده علشان خاطر اي ريحة زفارة ما تبانش وانا بعمل اي حاجة او اي دم، كل الحاجات دي بتنزل. المعلقة اللي انا حطيتها دلوقتي هي الجنزبيل، الجنزبيل البودرة. اوعى حد يستغنى عنه في نقع الفراخ او في نقع الزفر اللي انتوا بتعملوه. لازم الجنزبيل ده يتحط مع الليمون والخل والملح والسكر. طب انا حاطه سكر ليه؟ السكر بيسهل عمليه التسويه، ولو في اطفال بتاكل من اللحمه دي بتكون مهريه بقها كده ويعرفوا يندغوها، ما بتندخش معاهم. تمام. انا هسيب الفراخ في المحلول حوالي عن ساعه، مش هزود عن ساعه. انت لو حابه تخليها اكتر من كده خليها، هي ساعه تكون خلاص شربت من المحلول ده ونطفت كويس وما عادش اي ريحه من الزفاره. هاجي بقى على الحوض كده واغسلها واعيد عليها غسيل، ولو فيها اي ريشه او اي حاجه مكان ما انا جايباها بعيد عليها كده تحت الحنفيه وبغسلها كويس. واهم حاجه تغسلوا الحاجه دي كويس يا جماعه، عشان خاطر الشوربه بتاعتها لازم تبقى الشوربه بتاعتك رايقه ونضيفة، وانت مضمونة لو هتعملي بيها محشي هتعملي بيها طبيخ هتشربيها. لازم تنضفي حاجتك كويس قبل ما تطبخيها علشان خاطر تعرفي تشربي منها او تعرفي تاكلي منها كويس وانت مطمنة. شايفين هعيد عليها غسيل كويس؟ شايفين الحاجة بقت فل وشمعة منورة ازاي؟ مش زي ما انا كنت جايباها ريحتها زفارة، لا دلوقتي ريحتها جنزبيل وليمون، ما في شم اي ريحة زفارة وانا بغسلها. تاكلي منها وانت مطمنة. هغسلها بقى كويس كده زي ما انتم شايفين على الحنفية، وهوريكم انا هعملها ازاي. الوراك بتاعتي دي هسلقها، بس هوريكم طريقة التسوية بتاعتي لما باجي اعمل فراخ كبيرة علشان تستوى معايا وتبقى جميلة وشربتها جميلة واعرف استخدمها في اي حاجة انا عايزاها. غليت حلة مية زي ما انتم شايفين كده، لازم المية تكون بتغلي علشان خاطر الفراخ بتاعي ما تطلعش ريمة، والريمة تفضل تفور على البوتاجاز. وطبعا عارفين لما بتحطوا مية في الاول الريمة بتكتر، عشان خاطر انتم ما بتغلوش المية. لازم المية تكون بتغلي ونسقط كده الفراخ كويس. وهنقطع بصلايه وطماطمتين. طب انت بتقطع البصلايه بتاعتك شرايح ليه مش اربع تربع؟ البصلايه لما تقطع شرايح كده يا جماعه بتدي طعم للشوربه تحفه، وتشربي الشوربه تلاقيها مسكره. جربي الطريقه دي بجد هتدعيلي عليها وطلع شربتك رايقه. وكمان هتبلها قبل ما تغلي كده في الميه وهي لسه طريه، لان الفراخ البيضه ما بتغيبش في السوى وبتشرب الملح على طول، كده كده بتستوي، مش زي البط مثلا او اللحمه بنحط الملح في الاخر. لا بتختلف، الفراخ دي بحط الملح في الاول مع رشه بهارات فراخ مع رشه جنزبيل صغيره مع رشه فلفل اسود. اي بهارات بقى عندك بتحطيها على اللحمه حطيها، بس اللي يختلف معايا ان انا ما بحطش توابل كتير على الشوربه علشان خاطر تبقى شوربه رايقه وجميله. من كل حاجه ربع معلقه صغيره، وحطيت ورق لورا وحبهان ونص عود قرفه. اي حاجه بتدي نكهه للشوربه وبتخلي طعمها حلو حطيها، ولو عندك فص ثوم كمان حطي، بيخلي طعم الشوربه جميل جدا. خلاص كده انا بهرت الشوربه بتاعتي وجهزتها. ولازم اخر حاجه انبه عليكي الميه تكون بتغلي، ما تحطهاش ساقعه.
لما تحطيها ساقعه بتعمل ريمه كتير وبتجلد الفراخ. اسيبها بقى تستوي كده مع نفسها، ونعمل كمان الكوسه اللي قطعناها في اول الفيديو. هقطع بصلايه كده تكون ناعمه، واحط عليها شويه زيت واسيبها انها تصفر. انا ما بحبش احمر البصله لاي طبيخ، انا يا دوبك كده بخليها تبقى يا دوبك كده بتدي الصفار، اقوم رايحه نازله بالطماطم على طول. انا عصره نص شفشق طماطم ومصفياه في مصفى، وهنزل بالبيه على البصل لسه مستواش او لسه محمرش، هو بيبقى حلو كده وطعمه حلو وني في ني، وما بيخليش الحاجه حاميه. او ما تاكلي طبيخ كده ما يبقى صدرك يحرقك ولا حاميه عليك. هنزل بقى بالكوسه كده بعد ما الطماطم اتسبكت، سبتها ربع ساعه تتسبك. ويلا بينا نشوف الفراخ القمر بتاعتنا عملت ايه. الفراخ استوت وما خدتش ربع ساعه على البوتاجاز، مع ان حاطه الملح في الاول، بس بتفرق في الفراخ البيضه او الفراخ بتاع المزارع، بتشرب الملح بتاعتها بيبقى لها طعم تاني اكنك متبلاها بالظبط. شايفين؟ هجيب بقى، شايفين الشوربه رايقه ازاي؟ عايزه بقى تعملي بقى محشي، عايزه تشربيها، عايزه تحطي منها على اي طبيخ، بتبقى جميله جدا وشوربه رايقه ومسكره وما فيهاش اي ريمه زي ما انتم شايفين، ومنظرها تحفه. هاخد منها بقى كده وازود الكوسه بتاعتي. يعني الكوسه انا ما حطيتلهاش ميه، حطيتها في الصلصه على طول. وطبعا الكوسه او اي خضار بتحطيه كده كده بينزل ميه في الحله لما بيستوي، مش هضيف اي ميه. انا هاخد طبق من الشوربه واحطه ازود بيه الاكل بتاعي اللي هو الطبيخ. على الاقل هيبقى احسن ما تحطي مرقه دجاج. اهي مرقه دجاج طبيعيه اهي، وشوربه رايقه وجميله هنزود بيها الكوسه بتاعتنا. مين لسه لحد دلوقتي معايا وما حطليش اللايك ولا كتب لي تعليق يشجعني بيه؟ وطبعا اي قناه بتشاهدني تنورني وتحطي الفيديو بتاعي على المنتدى. وطبعا مردودة اي فيديو اي قناة هتحطينا على المنتدى عندها، اكيد انا هاخد الفيديو من عندها واحطه على المنتدى عندي. وطبعا مش هنكبر غير ببعض يا جماعة، احنا هنكبر ببعض. محدش يعني يقول لا انا هكبر والتاني مش هيكبر، كلنا هنكبر ببعض، لازم نساعد بعض عشان كلنا نكبر ببعض. هنعمل بقى مع الطبيخ والرز والدنيا دي كلها، هنعمل شوية رز كده ابيض. بعمل الرز الابيض بتاعي ازاي؟ انا غسلت الكميه اللي انا عايزاها كويس، وحطيت معلقه صغيره من الملح ومعلقه كبيره من السمنه البلدي، وهبدا انزل بميه مغليه. بتحطي ميه مغليه للرز؟ جربوه كده، بيسهل عمليه التسويه الميه المغليه، وبيخلي الرز بتاعك يستوي بسرعه ويغلي بسرعه، ما يحصلمش منك. في رز كده بيحصلم وتلاقيه مش بيستوي. ما تكون الميه مغليه في الكتل او مغليه في كنكه كده على النار، وتضيفيها على طول على الرز، هتلاقيه استوى معاكي بسرعه وما بقاش في حبايه مستويه وحبايه مش مستويه. زي ما انتم شايفين الفراخ بتاعي استوت وشلتها من الشوربه، حطيتها في حاجه لوحدها، في بوله لوحدها عشان هحمرها. وكمان الرز بتاعي استوى، وشايفين مفلفل وعامل ازاي، بسم الله ما شاء الله، استوى ما فيش حبايه مش مستويه. وخلاص كده كمان هو كمان استوى، هطفي عليه. وكمان هنبص على الكوسه بتاعتنا، بجد حاجة قمر، كل حاجة استوت وكل حاجة بسم الله ما شاء الله، ما خدتش وقت. يعني انا في نص ساعة كنت عملت الاكل الجميل بتاعي ده. يلا وتشجعي، لو لسه ما عملتش غدا قومي اعملي غدا. ما تنسوش اللايك بقى، ومع السلامة.